السلام غزالات، اجي نوريك واحد الوصفة اللي غترجعك بيضة كتشقشقي مع هاد الصيف اللي دوزنا ومع هاد البحورات ومع هاد الشموشات. غترجعي بيضة بلاره احسن من قبل كيف كنتي في اللون ديالك. donc في هاد الوصفة نحتاجو المكونات presque كيكونوا كاملين في الدار. كتشدي واحد البطاطا وكتحكيها مزيان، surtout تحكيها بالحكاكه الرقيقة. شوفوا هنايا حتى كتحك مزيان كتنيل، وكتشدي واحد الصفايه تكون رقيقه حتى هي كيف كتشوفي معايا، وكتعصري. حنا غنحتاجو غير ديك الماء اللي غيكون. ها هي هنا من بعد ما عصرتها، وهذاك الشيء اللي كيبقى ما كنلوحوش، كنديرو بحال شكل كميميسات وكنديروه هنايا على عينينا. شفتوا كنديروه وكنقرصوه شوية ونديروه على عينينا باش يحيد لنا ديك الهالات السوداء. ايوا ما حد داكشي الماء، هذيك الماء اللي عصرنا باش يتكونسونطرا لينا ويشد يتصفى لينا مزيان. كناخذ واحد القهيوه اللي كنكون déjà شربتها، وكنشدها كنديرها مع شوية العسل اللي كيكون حر، وكنديرها gommage لوجهي ونبقى به واحد شوية، نبقى كنگومي وجهي. والاخر مازال كيف كتشوفوا معايا مازال كيتكونسونطرا ليا مع راسو. ملي كنكمل داك ال gommage وكنغسلو، كنجي دابا كناخذ جبانيه اخرى كنصفي داك الماء الفوقاني. انا ما كنحتاج لهاد الماء اللي كيبان لكم هكا ديال ال marron، انا كنحتاج غير هذيك النشا اللي كتبقى لتحت، النشا ديال البطاطا. هانتوما غتشوفوا معايا كيفاش دايرة، نشا طبيعية و vraiment زوينة هاد الوصفة البنات، راه كتحيد لك الذنوب من الوجه. اي واحد كان وجهه كحل ولا فيه الكلف ولا فيه شي مشاكل، vraiment كتبيض من المرة الاولى، غتبان لكم النتيجة وغيبان لكم وجهكم فيه واحد الاضاءة وكيبرق. donc هانتوما شوفوا معايا فاش كندوز المعلقة ولا صبعي، c'est difficile حيت داكشي كيلصق لتحت. نشوفوا البيوضه كيف دايرة فيها. صافي، اللي بغى يدير غير هذه بوحدها راها جد جد فعاله، غير انا كنبغي نزيد باش كن activer فيها زعما الوصفة تجيني مزيانه وتعطيني فائدة اكثر. كنزيد معاها واحد نص معلقه ديال عرق السوس مطحون. دخلوا البنات كاملين يقراو على عرق السوس مطحون وشوفوا الفوائد الفعالة اللي فيه. صافي، وكنحرك هكا. الا بقى لكم شوية جمدت لكم ولا شي حاجة تقدروا ديروا شوية من داك الماء اللي صفيتو. وكنزيد عليها واحد ربع معلقه ديال الحمص مطحون حتى هي، وكنخلط البنات وكنديرها في وجهي ربع ساعة وكنغسل وجهي. vraiment غتصدموا من النتيجة، وحبذا تبقاو تعاودوها واحد 4 سيمانات وتفكروني البنات بحال عمركم مشيتوا للبحر، بحال عمركم تشمشتوا ولا تحرق لكم الوجه ولا شي حاجة. vraiment efficace. بارطاجيوها مع صحاباتكم وحباباتكم ونتلاقاو فيديو اخر.